ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مزيق له ولا مزيل له ولا منازم له ولا مناظر له ولا منادي له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا مثال مثيل مماثل له ولا ضد ند جد جد جهد له ولا تاب فتق رتق ولا جسم له ولا عيب له ونشهد أن سيدنا ومؤيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا مقصومنا مقصودنا جميلنا وأجملنا منيرنا وأنورنا ولينا وأولانا تقينا وأتقانا زكينا وأزكانا وأعلانا وأجلانا وأبهانا أتقانا أزكانا أنور أجدر أكبر أزهر أطهرنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى